لو انتي بتقلقي من كفتة الرز، تعالى اقولك على حاجة هتحطيها معاها هتخليها ما تفكش منك ابدا. انا بجيب نص كيلو لحمة مفرومة، وبحط عليها كوباية من الرز اللي هي كوباية المية، بس يكون رز مصري مش رز بسمتي، عشان الرز المصري بيبقى فيه نسبة نشا اعلى. انقعه لمدة ربع ساعة في مية، بعد كده باخده بصفيه. المهم ان هو ميبقاش فيه مية خالص، يعني اسيبه 10 دقايق كده يتصفى وينزل المية بتاعته، واخده بقى اطحنه بالمطحنة بتاعة الخلاط يطلع معايا دقيق رز بالشكل ده. بعد كده بقى بجيب الخضار بتاعي، باخد من كل حاجة ودين، ودين شبت، ودين كزبرة، ودين بقدونس، وشوية توم مفرومين، وبصلة، وقرن فلفل أخضر. وبحط كمان نعناع، تحطي نعناع أخضر أو ناشف اللي موجود عندك. أحط بقى كل الحاجات على بعض، بس الخضرة بنحطها السليمة نقطعها علشان واحنا بنفرمها ما تضايقناش شوية في المفرمة، وتقعد بقى تلف وتطلع عيدان سليمة وكده. برضو البصل بقطعه شوية صغير. وبعد كده بقى اضيف الثوم واضيف الفلفل الاخضر، واجي بقى اقولك على المكون اللي مش هيخلي الكفتة تفك منك ابدا. انا بحط لها معلقتين مكرونة، اي نوع من انواع المكرونة. انا هنا اللي لقيتها عندي لسان عصفور، حطيت لها حوالي معلقتين، طحنتهم في المطحنة زي ما طحنا الرز كده، واحطهم بقى على اللحمة وعلى الخضار. احط معلقة كزبرة، معلقة كمون، معلقة فلفل، وشوية من النعناع وملح طبعا. اعجن بقى كل الحاجات دي مع بعض بايدي الاول، بحيث ان الرز يلم مع اللحمة. وبعد كده لو انت ما عندكيش كبة او مش عايزة تروحي عند الجزار مثلا يفرمها لك، انت هاتي المطحنة بتاعة التوابل بتاع الخلاط وطحني فيها، بتديكي نتيجة ممتازة. يمكن انا بالنسبة لي كمان احلى من الكبة. هي بس عيبها الوحيد ان هي بتاخد وقت شوية، علشان انت بتضطري تحطي كميات صغيرة. بصي بقى طالعة معانا ما شاء الله، ليها عرق كده وتحفة وناعمة جدا زي الفل. لو ما عندكيش كبة اتصرفي واعملي كده، مش هنعطل يعني. الباقي بقى هكمله في الكبة، عشان طبعا كانت كمية وكده، فعشان نخلص فعملته بقى في الكبة. زي ما انتوا شايفين الكفتة انا بشدها بالعافية. طبعا معلقتين المكرونة اديتها كده، عملت زي ربط كده للمكونات. بسيبها بقى ترتاح شوية نص ساعة في التلاجة، وبعد كده ببتدي اصبعها. بص بقى وانا بصبعها مفيش اي حاجة لزقت في ايدي، شايفين ايدي نظيفة وما حطيتش زيت ولا اي حاجة على ايدي. هخلص بقى الكفتة بتاعتي صبعها كلها، وبعد كده اخدها احمرها في الزيت. يفضل برضو ان احنا بعد ما نصبعها نحطها في التلاجة شوية، وبعد كده بقى احمرها في الزيت واديها لون حلو احمر كده، ونطلعها عشان نعمل لها الصلصة بتاعتنا. الصلصة بحط معلقة توم مفرومة على شوية زيت او سمنة، ويدوب تاخد لون ما تحمرش، عشان ما تبقاش حامية كده علينا، يعني ما نخليهاش تحمر. ونحط بقى الصلصة بتاعتنا، صلصة الطماطم وكزبرة وكمون وفلفل وملح، ونسيبها تتسبك شوية. بعد كده بقى بضيف لها الكفتة، تقعد يعني حوالي 10 دقايق كده في الصلصة، تتشرب منها والكفتة تشرب الصلصة بس، وتطلع معانا بقى بالشكل ده. أحلى كفتة تاكلوها وانت عاملاها في البيت، لا احتاجتي تروحي الجزار ولا احتاجتي تعمليها حتى في كبة لو انت ما عندكيش. هوريكم بقى صباع كده ان هي بتقطم كده، مش مهرية بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. طبعا كان طعمها تحفة. يا ريت بقى تجربوها وتقولوا لي ايه رأيكم، واشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.